الله تبارك الرحمن، عداد 115 ألف فقط. تويوتا كامري 2018، عداد 115 ألف، ال full عدا الفتحة يا أخوان، كل شيء فيها بس فتحة ما في. بصمة دخول، بصمة تشغيل، وشاشة ومثبت سرعة وكاميرا خلفية وسلاسل. عداد 115 ألف. شرط الفحص الماكينة والجير. الشاصي يوجد خفس بسيط امامي طرف يسار غير مؤثر بالاستعمال. استعمال امورك طيبه، تروح وتجي وسيده بالخط، ولكن بيع ومشترى يجب ان تذكر هذه الملاحظه، وكل شيء بسعره. عداد 115 الف فقط، تويوتا كامري 2018. فحصك ماكينة وقير، اذا فيهم شيء مكتب انوار العرضية يتحمل قيمة الفحص. استعمال دق الموتر ما فيه الا العافيه، وكل شيء بسعره، وراح احط لكم باذن الله بسعر طيب. كامري للكرف، اي والله كامري للكرف، موتر تبارك الرحمن شوفت عينك، نظيف ومرتب، كل شيء بسعره.